السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الأوفياء أينما كنتم. أتمنى أن تكونوا جميعا بخير وأن يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال. فاليوم سأقدم لكم شراب توسيفان سيرو بنكهة الكراميل والمرابيل لعلاج السعال والمشاكل الأخرى المتعلقة بالحلق عند الكبار والصغار من عمر 2 سنوات فما فوق. كيتكون هذا الدواء من مجموعة من المواد الفعالة مثل الباراسيتامول، وكذلك السلفوكيكولات البوتاسيوم وبنزوات الصوديوم، بالإضافة إلى كلورهيدرات الكلورفينوكسامين. فهذه التركيبة تستخدم لتخفيف السعال ومن الأعراض الناجمة عن نزلات البرد أو الإنفلونزا، وكذلك أمراض الجهاز التنفسي مثل التهاب الحنجرة والحلق والتهاب القصبات الهوائية، وكذلك نتيجة الإصابة بحساسية الصدر أو الرئة التي تؤثر على الرئتين وتجعل عملية التنفس أكثر صعوبة لما تسببه من ضيق في الممرات الهوائية. في المقابل كي تمنع هذا الدواء في مجموعة من الحالات. يمنع في حالة وجود حساسية من أحد مكونات الدواء. كذلك يمنع على المصابين بمرض الوهن العضلي الذي يؤدي إلى ضعف العضلات، وأيضا يمنع في حالة تضخم البروستاتا، وأيضا في حالة نوبة الربو، وكذلك في حالة التهاب الشعب الهوائية المزمن المسببة للانسداد. وكذلك يمنع على الأطفال أقل من 2 سنين وعلى المرأة الحامل والمرضعة، ويمنع على مدمني الكحول أو تناوله مع الكحول. قبل البدء بتناول هذا الدواء يجب عدم الجمع أو تناول هذا الدواء في نفس الوقت مع أدوية أخرى تحتوي على الباراسيتامول، لأن تناول دواءين مختلفين يحتويان على الباراسيتامول فهناك خطر من حدوث جرعة زائدة. كباقي الأدوية قد يتسبب هذا الدواء في بعض من الأعراض الجانبية والتي لا تحدث عند الجميع، حيث يختلف ظهورها من شخص لآخر حسب طبيعة الجسم، مثل الشعور بالنعاس وجفاف الفم، وكذلك إمساك واحتباس البول، وممكن اضطرابات قلبية والإحساس بالضعف أو العصبية. كذلك قد يتسبب هذا الدواء بردود فعل تحسسية مثل ظهور طفح جلدي واحمرار أو حكة. في حالة ظهور أي من هذه الأعراض التي ذكرتها أو ظهرت أعراض غير معتادة، فمن الضروري التوقف عن تناوله وإخبار الطبيب أو الصيدلاني بذلك. بخصوص جرعة وطريقة الاستعمال: الجرعة المخصصة للكبار ابتداء من 15 سنة فما فوق هي تناول ملعقة كبيرة 3 مرات في اليوم قبل الوجبات، يعني ملعقة قبل الفطور، وملعقة قبل الغداء، وملعقة قبل العشاء. ثمن هذا الدواء فهو 14 درهم فاصلة 80 سنتيم، متوفر في جميع الصيدليات. وإلى هنا نصل إلى ختام هذا الفيديو. أشكركم على حسن المتابعة. لا تنسوا مشاركته مع كل الأحباب والأصدقاء والعائلة حتى تعم الفائدة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس يصلكم كل ما هو جديد، وكذلك التفاعل مع الفيديو بإعجاب وترك تعليق إن كانت عندكم أي أسئلة. دمتم في رعاية الله وحفظه.
السلام عليكم.